الله يدري ايش قد تعبنا وباكر ايش قد راح نتعب كربلاء الدار عليا وشكلك ما تريد زينة باكر ايش قد راح نركض من ورا المال من يصير العصر بيله مركض هوال لا ابو لا ام ولا اخوان وياي بين الولايات باكر تقضي دنيا صاح زينب جيب ايدي امير المؤمنين همشي عندي غلاتي قل لي هذا ابو فاضل قل لي هذا فاضي صغ منا الله العباتيج قل لي يا عباس زينب يعني أمها ما أريد أسمع في قبر أحد هضمها ذيك وبجي كلمة الخوي يطيب أمها حتى لو تنذبح راسك خلى يمه قل لي يا ابو الفضل زينب مول النظر ما شافتها الشمس ليشوفوها البشر تقول خويا وطبينا طبينا ولدي ايوان والناس الناس أنا متجمع من كل الأجناس يهود ونصارى وكفر ورجاس أنا من شاهدين